هاد السيد اللي قدامكم في التصويره غادي توفى ليه مرتو وغادي يدفنها بيتيه، فغادي يجيو عنده العزايه باش يواسيوه، ومني غادي دوز عامين غادي يكتشف هذا الراجل ان مرتو ما ماتش وباقي حيه وتتقلب عليه في برنامج مختفون. هاد القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم غادي تخربق لكم الالي مع الروتور، حيت الاحداث ديالها وشنو وقع فيها ما تتقبلهاش العقل ديال بنادم. اول حاجه قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم غادي نقول لكم شكرا لكم من القلب على الدعم، على الكلمات الزوينين اللي تدخلهم لنا في الكومونتيرات، على البارطاج ديالكم. ونعاود نفكركم مره اخرى، بغيت هذا الفيديو تفركع في الكومونتير بهاشتاغ قصه وعبره، واي واحد بارطاج هذا الفيديو فانا غادي نشكره من القلب. كيف ديما كونسوماسيون ديالك كويس القهوه، ونبداو هذا الفيديو اللي عامر بالاثاره والتشويق. محمد ولد مدينه بني ملال، العمر ديالو كان 26 سنه وخدام على راسو، المهم قاتل مع الزمال وكان ساكن بوحدو. فهنا جالس تيفكر وتيقول ما يمكنش لي نكمل حياتي هكا، خصني نشوف شي بنت الناس اللي نبغيها وتبغيني ونتزوجوا. وفعلا ما غاديش يدوز بزاف الوقت وهو تيفكر في الزواج، تا غادي تطيح عينيه على واحد البنت اللي كان الاسم ديالها خديجه، واللي هي على جدير هذه القصه كامله. شاف خديجه، شافته حب من اول نظره، هضروا مع بعضياتهم وجا وقال لها راه باغي نجي لداركم نخطبك ونتزوج بك. خديجه فعلا فرحات لانها قالت اخيرا لقيت الانسان المناسب ليا في الحياه. محمد غيتي والديه باش يخطب خديجه، وفعلا غادي يتزوجوا بجوج وغادي يعيشوا واحد قصه حب اللي هي زوينه بزاف. داز واحد العام على الزواج ديالهم، فواحد النهار محمد كان في الخدمه غادي يوصلوا واحد لابيل من واحد النمره اللي ما عرفهاش، غادي يجاوب على التليفون، فغادي يقولوا ليه حنا المستشفى ديال بني ملال ضروري خصك تجي عندنا. محمد ما فهم حتى شي حاجه في هذا البلان، قال لهم ياكشي بس ما كايناش واقع. قالوا ليه واش مرتك سميتها خديجه؟ غادي يقول لهم هي. غادي يقول ليه وراك لابد خصك تحضر عندنا دابا شي حاجه اللي هي طارئه. غادي يقطعوا عليه التليفون، محمد غادي يخرج من الخدمه وهو تلفان ما فاهم حتى شي حاجه، وعقله كامله غير تيفكر في مرته وخايف عليها من الداخل ديالو. شد الطاكسي وهو في الطريق كامل وتيفكر في مرته، فمني غادي يوصل للسبيطار غادي يوصل لبلاصه ديال الاستقبال، وغادي يقول لهم انا هو محمد اللي دورتوا ليا دابا وقلتوا لي راه مرتك خديجه واقع عليها شي حاجه خاصك تجي للسبيطار. هنا هذيك السيده اللي خدامه في لا ريسبسيون غتقول ليه صبر شويه تيخرج الطبيب. فمني غادي يخرج الطبيب غادي يقول له واش انت هو محمد؟ غادي يقول له هي. غادي يقول له الطبيب واش مرتك سميتها خديجه؟ غادي يقول له محمد هي سميتها خديجه اش واقع عليها؟ غادي يقول له الطبيب غير تيتن ريح باش نفهمك شنو واقع. مرتك كانت راكبه في واحد الطاكسي هي وربعه ديال الناس، وهذاك الطاكسي غادي يتقلب. هذوك الناس كاملهم اللي كانوا وسط الطاكسي ما وقع لهم والو، ما غير شي جريحات اللي هما خفاف، ولكن مرتك مول الامانه دا امانته. انا محمد ما غاديش يتيق هادشي ولو لحظه وحده، غادي يقول ليه ما يمكنش. غادي يقول ليه وراه هادشي الله يعطى الله. محمد غادي يطلب من الطبيب، غادي يقول ليه بغيت نشوف مرتي، بغيت نشوف اشنو واقع عليها. الطبيب غادي يقول ليه مع كامل الاسف مرتك راه ولا وجهها بحالو بحال الكرشه، راه ما باقيش تفرزها، راه كامله ولات مهلوكه، وتنصحك انك بلا ما تشوفها. الحاجه الوحيده اللي غادي نقول لك خصك تخلص الفلوس باش نخرجوها من هنا مغسله ومكفنه وتيها باش تدنا. محمد غادي يهز التليفون وغادي يدور العائله ديالو والعائله تاع الزوجه تاعو خديجه، وغادي يعلمهم بشنو وقع. كلشي جاي تيتجار لذاك السبيطار، البكا والنواح وكل واحد شاد شي قنت، الا محمد جالس في واحد البلاصه وشاد في راسو تيقول هاد المراه اللي بغيتها من قلبي مشات من بين يديا. فمحمد غادي يخلص دوك الفلوس اللي خصو يخلصهم في السبيطار باش يخرجوها مغسله ومكفنه ويديها للمقبره باش يدفنها. هاد الشيء نيت اللي وقع مشاو الناس كثار في الجنازه ديالها، غادي يوقف عليها حتى تدفن، وغادي يدوز واحد الايام من مورا هاد الشيء اللي خايبه بزاف. السيد غادي يدخل في واحد الحاله نفسانيه اللي هي خايبه بزاف، حتى خدمته ما بقاش يمشي ليها. بعض المرات تيكون مريح في الدار وتكون جالسه مع الام ديالو ولا باه وتيقول لهم خديجه راه باقي حيه، انا راه متيقنه شي حاجه من الداخل ديالي تتقول باللي خديجه باقي حيه. وبعض الخطرات تيكون مريح بوحدو وتيسمع صوتها من الدار بحال تعيط ليه. الوالدين ديال محمد في هذه اللحظه بداو تيقولوا واقيلا محمد هرب ليه وضروري خصنا نتيو عند شي طبيب، ولكن هو كان رافض هذا الشيء، وكل مره تيجدوا مع الموضوع تيقول لهم مرتي باقي حيه وانا عارف اش نقول. داز عام باش خديجه مشات عند سيدي ربي. هنا محمد بدا تيفيق وتيقول هذه ماشي نهايه العالم، كون كانت خديجه تشوفني دابا غادي تقول لي خاصك تنوض على رجلك وتكمل الحياه ديالك. فهنا غادي يقرر باش يدير واحد الخطوه اللي غادي تخليه ينسى الماضي ديالو ويخليه من موراه. غادي يقرر انه يخوي البلاد ويمشي للطاليان. محمد فضل انه يتغرب على والديه وعلى خوته غير باش ينسى الحب ديال القلب ديالو خديجه. غادي يبدا حياه جديده في الطاليان وغادي يدوز واحد العام بالضبط، وهنا غادي توقع واحد الحاجه اللي غادي تقلب هذه القصه كامله، اللي لا انت ولا انت اللي تتفرجي فيا غادي تدخل لك العقل ديالك. واحد المرات محمد جاي من الخدمه في الطاليان وهو عيان، غادي يدخل يدوش وغادي يرمي تليفونه، التليفون ديالو كان مدي شارجي. فمنين خرج من الدوش ما قالش مع راسو انني نشارجي ونشوف واش وصلوني شي ميساجات ولا شي حاجه، كان مدقدق وبغى غير يتكا. غادي ينعس
كيصبح الحال. فمنين فاق لقى بزاف ديال النوامر مدورين ليه، ديال شي صحابو اللي ما دواش معاهم اشهر كبيره، ديال خوه مدور ليه اكثر من 16 مره، وديال الام ديالو حتى هي اللي مدوره ليه واحد العدد كبير ديال المرات، والاب ديالو جميع العائله مدورين ليه. السيد في هذه اللحظه هذه تخلع، قال واقيلا وقع شي حاجه في المغرب ولا شي حاجه اللي ما عرفهاش انا. هنا غادي يقرر انه يدخل الواتساب. فملي غادي يدخل الواتساب غادي يبداو تيطلعوا ليه بزاف ديال الميساجات، العائله كلشي مصيفط ليه، ولكن اخر ميساج كان طالع الفوق هو ديال خوه. غادي يدخل وغادي يقرا الاوديو اللي كان مصيفط ليه، غادي يقول له محمد واش ما فراسك اش واقع، راه الدنيا مقلوبه هنايا. هنا محمد غادي يقول لي ياكشي بس ما كاين، غادي يجاوبو باوديو اخ ديالو غادي يدور له، غادي يقول له محمد شد في راسك في هادشي اللي غادي نقول لك، مرتك خديجه راه باقي حيه. تخيل معايا انت ولا انت تكون بلاصه محمد وتسمع شي حاجه كي بحال هكا، وداك السيد اللي تقولوا لك باقي حي انت في نوبيتك، وعرفوا انه راه مشى عند سيدي ربي. محمد في هذه اللحظه هذه العقل ديالو حبس وتيتصحاب خوه واش يتفلى عليه، غادي يقول ليه واش انت تتصرهات عليا، واش تستهزئ بيا، هادشي راه ما خصكش تهضر معايا فيه، انا تنحاول ننسى وانت تفكرني. غادي يقول ليه خوه وانت الله يهديك، هادشي اللي تنقول لك راه بصح الدنيا مقلوبه ومرتك خديجه راه باقي عايشه، وفوق هادشي كامل راه بانت في برنامج مختفون وتتقلب عليك. واخا هادشي كامل محمد هادشي ما دخليهش لراسو، تصيفط ليه خوه الفيديو اللي مهزوز من برنامج مختفون، ومنين شافو تضاشر خلع ما فهم حتى شي حاجه. شاف فعلا مرتو في برنامج مختفون وتتقول لهم انا تنقلب على راجلي محمد، عامين هادي ما شفتو. السيد في هذه اللحظه هادي تخربقوا عليه الاحاسيس بين تضاشيره بين خلعه بين بزاف ديال الحوايج، لدرجه انه تيقول انت غادي يصبح الحال باش نفيق، هادي حلمه وضروري خصني نفيق منها. من مورا هادشي غادي ينعس فعلا وغادي يفيق وغادي يتيقن انه ما كانش تيحلم، وان داكشي اللي قال ليه خو داك الفيديو اللي شافو داكشي واقع فعلا. فغادي يقرر انه يقطع بيه للمغرب وما فكرش جوج المرات، قال مرتي باقي عايشه خصني ضروري نمشي نقلب عليها. غادي ينزل للمغرب، ما غادي يمشي لا عند والديه لا عند خوتو، اول حاجه غادي يفكر يمشي ليها هي المقر ديال دوزيم اللي كاين في الدار البيضاء. فعلا غادي يمشي لتما وغادي يدخل عندهم وغادي يقول لهم راه مرتي بانت عندكم في برنامج مختفون وتتقلب عليا، انا هو محمد. هنا غادي يريحوا مع الناس المسؤولين على البرنامج وغادي يقول لهم شكون هي السيده اللي كانت تتقلب عليه اللي كان الاسم ديالها خديجه، وغادي يطلب منهم باش يعطيوه نمرتها. غادي يشد من عندها النمره وغادي يدور لها في هذيك النمره، وهنا محمد غادي ينزل له دموعه. غادي تجاوبو مرتو بصوتها، غادي تقول له الو شكون معايا، غادي يقول لها راه انا هو محمد، انا راجلك انت تقلبي عليا. مرتو غادي تقول له محمد واش انت هو راجلي. محمد في هذه اللحظه هذه الدموع نازلين ليه من عينيه لان الصوت ديال مرتو ما خافيش عليه. انا عارف انه عندكم واحد السؤال دابا في الراس مخربق لكم الدماغ وتتقولوا مادام خديجه ما ماتش عامين هادي فين كانت وعلاش ما جاش لدارها وعلاش ما جاش عند راجلها، ولكن الجواب ديال السؤال هو اللي جاي في هذا الشيء اللي غادي نقول لكم دابا. فمن بعد محمد ما شد الادريسه ديال مرتو خديجه اللي عرفها انها ساكنه في واحد الطوار في نواحي تاع بني ملال، غادي يمشي عندها طياره، غادي يدخل داك الطوار وغادي يسول دوك الناس، غادي يقول لهم تنقلب على واحد المراه اللي صور معها برنامج مختفون هنا عندكم في الطوار وسميتها خديجه. الناس كاملهم اللي في الطوار خارجين عنده، غادي يقولوا له واش انت هو محمد بصح، واش انت هو محمد. في هذه اللحظه هذه باقي ما فاهم هو والو، وغادي يقولوا له يلا نتوكل عندها. غادي يلقاها عايشه مع واحد السيده في الدار، غادي تخرج عنده مرتو خديجه، ولكن واخا هكاك المشاعر ديالها كانوا تيبانوا باردين بزاف. هو غادي يتلاح عليها وغادي يعنقها، غادي يقول لها رانا هو محمد انا راه راجلك. مرتو عاد غادي تعنقو، وهنا غادي يبقى تيبكي هو، ولكن خديجه واخا هكاك كانت تبان مخربقه شويه. غادي يجرها لعندو غادي يبقى تيشوفها، غادي يقول لها مالك شي بس ما كاين. غتقول لها بغيتي نقول لك الصراحه، غادي يقول لها هي فين كنتي هاد المده هادي كامله، غتقول لها انا عاقله غير على سميتك وعلى كنيتك، ولكن اش كان بيناتنا ولا شنو دوزنا فانا راه ما عاقله على حتى شي حاجه من هادشي. محمد في هاد اللحظه ما فاهم حتى شي حاجه. غادي يجي واحد الراجل كبير في الطوار وغادي يجر محمد من يديه وغادي يقول له يلا معايا كاع دوك الاسئله اللي عندك في الراس انا غادي نجاوبك عليهم. فداك الراجل غادي يعاود ليه كلشي، غادي يقول له مرتك كانت راكبه في واحد الطاكسي مع 4 ديال الناس وكانوا دايزين من جهه الدوار ديالنا، فغادي توقع شي حاجه لهذاك الطاكسي فغادي تقلب بهم. هذوك الناس كاملهم اللي كانوا وسطو ما غاديش توقع لهم شي حاجه اللي هي خايبه، جريحات خفاف وغادي يديوهم للسبيطار اللي قريب للدوار. ولكن واحد السيده اللي كانت معاهم غادي تقلب على الطاكسي لدرجه ان الملامح ديال وجهها ما باقيش غادي يعرفوها، كاملها غتولي مدغدغه ما غاديش يتعرفوا عليها، وغادي يهزوها وغادي يديوها للسبيطار. واحد الحاجه اللي غادي توقع ان لاكارت ناسيونال ديال مرتك غادي تطيح لجهتها، فهنا غادي يقولوا للبوليس ان هاد السيده هي خديجه، وغادي يعيطوا لك نتايا وغادي يقولوا لك ان مرتك ها اللي وقع لها واللي وقع لها. محمد في هذه اللحظه غادي يقول ليه هي هذا الشيء راه انا فهمته، ولكن مرتي الا ما وقع لها والو وداوها لذاك السبيطار اللي حدا الدوار علاش ما رجعتش لعندي. هنا غادي يقول لهذاك الراجل الكبير انا غادي نجاوبك على داك السؤال باش يرتاح لك خاطرك. فعلا مرتك كانت مع دوك الناس
الناس اللي عندهم غير ضريبات اللي هما خفاف. فمرتك ملي حلات عينيها ما بقات عاقل على حتى شي حاجه، غير انها عاقله على سميتها وتتقول لنا باللي انا راه مجوجه بواحد السيد سميتو محمد وعطتنا حتى الكنيه، فما خلينا فين قلبنا، ولكن ما قدرناش نوصلوا لك. فبحكم انها سيده تلفانه وفاقده الذاكره، الناس ديال الطوار غادي يتعاطفوا معها وغادي نجيبوها لعندنا باش تعيش معنا، ودينا عند واحد السيده اللي كبيره ساكنه بوحدها سميتها هنيه، هي اللي احتضنتها وبقات عايشه مع هذه المده كامله. فالناس ديال الطوار غادي يتجمعوا مع بعضياتهم وغادي يتفقوا باش يعيطوا لبرنامج مختفون يصور لها شي فيديو. فداك الشيء اللي وقع قلنا لربما توقع شي حاجه وتقدر تشوفها وتتعرف عليها ولا يشوفوا عائلتها، ولحسن الحظ ان هذا الشيء هو اللي وقع. محمد في هذه اللحظه هذه غادي يعرف الحقيقه كامله، وغادي يعرف علاش مرته غبرات هاد العامين كامله. هو كان تيظن انه راه صافي الله يعاونها ومشات عند سيدي رب. خديجه ومحمد غادي يرجعوا لبعضياتهم، وحاليا وفي هذا الوقت اللي تنعاود لكم في هذه القصه هذه عايشين واحد الحياه زوينه، ماشي في المغرب ولكن في ايطاليا، والله يسر لهم يا ربي امين. فبغيت نقول لكم واحد الحاجه اللي تفكرتها دروكا، ان محمد وخديجه غادي يرجعوا لذاك السبيطار اللي كانوا يقيدوا فيه دوك المعلومات كاملين فاش وقع عليها هي داك الشيء، باش يعطيو معلومات اللي هما حقيقيه، باش حتى البوليس يديروا خدمتهم ويحاولوا يتعرفوا على شكون هي ديك السيده اللي مشات عند سيدي ربي. لربما عائلتها باقي تيقلبوا عليها حتى هي لدابا. فالعبره من هذه القصه ديال الاخوان، فالحاله اللي طاح فيها خونا محمد يقدر يطيح فيها اي واحد فينا، الله يحضر السلامه. فالحاجه الوحيده اللي غادي نوصي بها الناس هي الانسان ديما يتيقن بعينيه، ما يتسناش الطبيب يقول ليه اشنو كاين اشنو واقع، لا تيق فقط داك الشيء اللي تتشوفه بعينيك. بعض المرات الطبات تيغلطوا وبعض المرات تيكون التخلويط. الى هنا بغيت نقول لكم تهلاو في راسكم وما تنساوش الهاشتاغ ديال القصه وعبره. شكرا لكم بزاف، وتنشكر اي واحد غادي يبارطاجي الفيديو ويخلي لايك وكومونتير. تهلاو.